السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة جالي طلبات كتير جدا بإن بنات عايزين يعملوا مفرش للسرير أو مفرش للسفرة أو ستارة، أو كمان إن احنا نشتغل مثلا بلوزة أو كارديجان كقطعة واحدة. يعني مش عايزين نعمل مربعات ونبتدي نشبكها في بعضها. طيب هنشرح مع بعض النهاردة غرزة جميلة جدا. غرزة هي بتشبه كتير أوراق الشجر، بس غرزة سهلة وبسيطة. تقدري تكوني منها مفرش للسرير او مفرش للسفرة، او تكوني منها كمان ستارة في منتهى الجمال والروعة. وممكن كمان تدخلها في الملابس زي ما قلنا مع بعض، تعملي بيها شنطة، تعملي بيها طاقية، تعملي بيها بلوزة، كارديجان. يعني تقدري تستغليها الاستغلال اللي انت حباه، وحتى بطانية بيبي كمان مش هتقول لا، هتكون في منتهى الجمال والروعة. وبنركب تحتها البطانة بتكون شيك جدا. اتمنى ان فيديو النهاردة او غرزتنا النهاردة هو فيديو النهاردة خاص بغرزة جديدة. اتمنى تكون سهله وبسيطه عليكم وتنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. نوع الخيط اللي هنستخدمه، هستخدم خيط صوف متوسط السمك، لكن طبعا الخيوط بتستخدميها على حسب المشغولات اللي انت بتشغليها. يعني لو بتشغلي مفرش للسرير بتستخدمي خيوط القطن او الصوف. لو بتشتغلي مفرش سفرة بتكون الخيوط النايلون او الحرير او القطن. لو بتشتغلي ملابس برضك بيكون القطن او الصوف، او خيوط اللي هي بتكون مصنعة بطريقة تحسسك ان هي قطن، زي اليس ديفا وديفا بلس. ولا قطن جولد بيكون فيها 55% قطن، فمش هنعتبرها يعني مصنعة بطريقة اكليريك بس. عندنا خيوط ناكو بتكون اكليريك بس. كتير من الخيوط بتكون عبارة عن خيوط اكليريك، لكن مصنعة بطريقة تحسسنا ان هي شكل القطن، لكن هي في الحقيقة بتكون كلها اكليريك 100%، ما عدا اليس كوتون جولد بيكون 45% اكليريك و55% قطن. فبيكون ناس كتير بيفضلوا ان هم يشتغلوا بيه. بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجه طبعا ببتدي اشتغلها مجموعه من السلاسل من مضاعفات 23. يعني بقول 23 23 23 23 على حسب بقى المقاس اللي انت محتاجاه للمفرش او الستاره او الجزء اللي هتشتغليه، ايا كان هو ايه. بتشتغلي مضاعفات رقم 23، وفي النهايه خالص بزود 5 سلاسل، والخمس سلاسل دول بيكونوا عباره عن العمود الاول والسلسلتين اللي بتكون مسافه بعده. بسم الله الرحمن الرحيم. بسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء. بدخل داخل الحلقة، اسحب الخيط واخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. تعالوا نعمل المضاعفات مرتين، يعني 23 و23. بسم الله كده. واحد، عشان اعمل طبعا سلسلة بيكون عندي الابرة حلقة، بلف الخيط واخرج منها. واحد، اتنين، تلاتة، اربعة، خمسة، ستة، سبعة، تمانية، تسعة، عشرة، حداشر، اتناشر، تلاتاشر، اربعتاشر، خمستاشر، ستاشر، سبعتاشر، تمنتاشر، تسعتاشر، عشرين، واحد وعشرين، اتنين وعشرين، 23. هرجع اكرر تاني 23 بقى مرة، اتنين، تلاتة، 10، زي ما انت حابة. بتشوفي مقاس مثلا بتشوفي بقى ايه دلوقتي. لو عايزة ستارة مثلا متر، بتقيسي ال 23 سلسلة دول قد ايه. لما تيجي تقيسي على الترابيزه ما تشديش السلاسل وتمطيها، سيبي السلاسل مرتاحه زي ما هي، بس افرديها بس بطريقه ايه مظبوطه. وبعد كده حطي المتر عليها وشوفي المضاعفات الواحده بتكون كام سنتي، وعلى الاساس ده هتعرفي ان انت هتضاعفي العدد معاكي كام مره. يعني مثلا انا عندي دول طلعوا 10 سنتي وانا محتاجه متر، هعمل المضاعفات 10 مرات. خلاص يا بنات، على اساس ده بتحددي المقاس ايه معاكي. هكمل كمان 23 سلسله وارجع لكم نكمل مع بعض. زي ما احنا شايفين كده ضعفنا المضاعفات 23 مرتين. بعد ما خلصت المضاعفات بتاعتي برتفع 5 سلسلة زيادة. واحد، اتنين، تلاتة، اربعة، خمسة. دول بيكونوا دايما زيادة عندي في البداية، لان هم دول هيكونوا لي بداية السطر ايه الاول. في البداية بسيب كام بقى؟ بعد واحد، اتنين، واحد، اتنين، تلاتة، اربعة، خمسة، ستة، سبعة، تمانية، تسعة. وفي رقم 10 ببتدي اشتغل 2 عمود بلفة. هلف الخيط على الابرة وبسيب العدد دوت، وبروح ايه في الحلقة الخلفية. او لو هشتغل غرزتين او اكثر بشتغل في الحلقة الخلفية مع المطب. زي ما احنا شايفين بيكون عندي حلقتين على الابرة عشان ما تسحبش معايا لفوق. ادخل اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم. عفوا. في نفس الفراغ تاني لسه بكون كمان عمود بلفة. هلف الخيط وهدخل في نفس الفراغ اشغل كمان عمود بلفة. بعد كده هشتغل على 5 فراغات. واحد، اتنين، تلاتة، اربعة، خمسة. هشتغل فيهم كل واحدة فيهم عمود بلفة واحد. بدخل في الحلقة الخلفية الباك لوب، اسحب الخيط واخرج واكمل العمود كده. واحد، اللي بعدها اتنين، تلاتة،
4 5. الغرزة رقم 6 بالنسبة للعدد طبعا اللي معايا دلوقتي هشتغل فيها 2 عمود بلفة. 1 كمان مرة في نفس الفراغ هو 2. بعد ما اشتغلت زي ما احنا شايفين من البداية خالص انا اشتغلت 5 سلاسل فوق العدد اللي كان معايا، سبت 9 ورحت الرقم 10، اشتغلت 2 عمود وبعد كده 1 2 3 4 5 ورجعت 2 عمود بلفة. من فوق هاخد سلسلة مسافة، من تحت مش هسيب اي مسافات، هروح اشتغل، انا اشتغلت هنا هروح في اللي بعدها على طول اشتغل عمود بلفة 1، سلسلة مسافة، من تحت مش هشتغل اي مسافات وهروح اشتغل 2 عمود في نفس الفراغ، 1 مرة كمان في نفس الفراغ 2، ارجع اشتغل 1 2 3 4 5 فوقيهم 5 عمود بلفة زيه. تكراري للغرزة اللي بنشتغلها مع بعض بيكون من السطر رقم 2 للسطر رقم 5، يعني 2 3 4 5 4 سطور هم دول تكراري لغاية ما بوصل للارتفاع اللي انا حباه للمفرش اللي انا بشتغله او الستارة او ايا كان طبعا اللي بنشتغله دي كده 1 2 3 4 5. الغرزة اللي جاية بيكون فوقيها 2 عمود بلفة في نفس الفراغ، 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2. طيب كده خلصنا التكرار الأول اللي هو طبعا الجزء الزجزاجي الأول. هاخد سلسلتين من فوق 1 2 وهلف الخيط على الإبرة وابتدي أعد من تحت 1 2 3 4 5 6 وادخل في الغرزة اللي بعدها أكون 2 عمود بلفة، يعني بكرر تاني بقى الجزئية اللي احنا اشتغلناها دي. ده 1 تاني مرة في نفس الفراغ 2 وارجع اشتغل 1 2 3 4 5 فوقيهم 5 عمود بلفة، 1 2 3 4 5. والغرزة الأخيرة تكون 2 عمود بلفة في نفس الفراغ، 1 وكمان مرة في نفس الفراغ عمود كمان. من فوق باخد سلسلة مسافة، من تحت بشتغل عمود 1، من فوق تاني سلسلة مسافة، من تحت هشتغل عمودين 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2، نرجع نشتغل 1 2 3 4 5 فوقيهم 5 عمود، 1 2 3 4 5 وارجع. عفوا يا بنات احنا طبعا نسينا المكان هنا ان احنا نشتغل فيه العمودين اللي في الاخر، فقبل ما هاخد سلسلتين طبعا هرجع سلسلتين، وبعد ما خلصت الخمسة ما ننساش دايما العمودين اللي بنشتغلهم في الاخر، 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2 سلسلتين، وبنعد بقى عدد السلاسل الباقي 1 2 3 4 وفي رقم 5 واروح اشتغل العمود الاخير. بعتذر طبعا على اني نسيت العمودين اللي في الاخر هنا. وبتكون ده شكل الغرزة في السطر الاول، ونبتدي بقى السطر التاني بيكون بداية التكرارات معايا، يعني بنبتدي التاني تالت رابع خامس 4 سطور بيكونوا هما التكرار اللي بفضل اكرره على مدى ارتفاعي للشغل اللي بشتغله. طيب هرتفع كمان 5 سلسلة في بداية السطر رقم 2، بسم الله 1 2 3 4 5 هلف شغل الناحية التانية. انا طبعا العمود الاول اشتغلت فوقيه عمود اللي هما ال3 سلاسل الاولى، والسلسلتين فوقيهم سلسلتين زيهم، هلف الخيط على الابره، واول عمودين كنت شغلاهم مع بعض في فراغ واحد هشغلهم مع بعض بردك في فراغ واحد بس بحلقه واحده من فوق. يعني انا لفيت الخيط دخلت في اول عمود سحبت الخيط وخرجت،
معايا الحلقة الأساسية وحلقتين، هلف الخيط واخرج منهم 1 2 واخلي الحلقة الأخيرة من العمود ده على الإبرة. أرجع ألف الخيط وأدخل في العمود رقم 2، أسحب الخيط وأخرج، ألف الخيط وأخرج من حلقتين وأخلي الحلقة الأخيرة معايا على الإبرة. كده بقى معايا الحلقتين العمودين اللي بشغلهم مع بعض والحلقة الأساسية، هلف الخيط وأخرج منهم كلهم مع بعض. أصبح إن أنا اشتغلت العمودين مع بعض كأني بشكل رقم 8، يعني تحت كأني بعمل 7 وفوق كان بنعمل 8. فوق ال5 عمود هيكون 5 عمود زيهم بالظبط، يعني عمود فوق عمود زيه بالظبط كده. 1 2 3 4 5. ارجع هي قابلني العمودين اللي مع بعض بشغلهم مع بعض، الف الخيط معايا حلقه اساسيه ولفيت الخيط بقى معايا حلقتين، هدخل العمود الاول فوقيه، الف الخيط واسحب، الف الخيط واخرج من حلقتين 1 2 واخلي الاخيره، هلف الخيط والعمود اللي بعده ادخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين 1 2 واخلي الحلقه الاخيره معايا على الابره 3 حلقات، الحلقه الاساسيه وعمودين، هلف الخيط واخرج منهم الثلاثه مع بعض، بحيث ان طبعا ابتدي اكون شكل ورقه الشجر. طيب هنا عندنا فوق السلسلة هاخد سلسلتين، 1 2 والف الخيط على الابرة، بسيب السلسلة فوق العمود بقى هشتغل 3 عمود بلفة في نفس الفراغ، 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2 عمود 3 دبل كروشيه، تالت مرة عمود بلفة كمان، سلسلتين مسافة 1 2 وفوق المجموعة دي بكرر نفس اللي عملته في المجموعة دي، أول عمودين مع بعض بناخدهم في حلقة واحدة من فوق، 1 2 ونسحب الثلاث حلقات مع بعض، 1 2 3 4 5 عمود بيكون فوقيهم 5 عمود بلفة زيهم، 1 2 3 4 5. آخر عمودين بناخدهم مع بعض من فوق في حلقة واحدة، 1 2 معايا 3 حلقات بلف الخيط واخرج منهم، فوق السلسلتين سلسلتين زيهم بالظبط عفوا 1 2 وارجع اكرر نفس اللي عملته، ارجع اكرر اللي عملته في الجزئية الاولى دي هي اللي بكرره هنا بنفس الطريقة، وفي النهاية خالص باخد سلسلتين وهرجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين كررت هنا 2 عمود مع بعض و5 لوحدهم و2 عمود مع بعض، سلسلتين فوق العمود في المنتصف 3 عمود بلفة زي ما عملنا هنا بالظبط، ورجعت بردك كررت بنفس الطريقة لغاية ما وصلت لاخر عمودين اخدناهم مع بعض، وبعد كده اخدت سلسلتين هلف الخيط على الابرة، بعد من تحت عندي بقى 1 2 وفي السلسلة رقم 3 بدخل وبشغل عمود بلفة 1. السطر اللي جاي بردك بنبتدي نشتغل في البداية 5 سلسلة، 1 2 3 4 5 وبيكونوا عبارة عن بيكونوا أول 3 سلاسل عبارة عن العمود بلفة وسلسلتين مسافة بين العمود والمكان اللي هروح أشتغل فيه زي ما احنا شايفين. طيب بردك هكرر اللي عملته تحت، بس طبعا مع اختلاف الأعداد، إن فوق العمود خلاص أنا اشتغلت وفوق سلسلتين خلاص اشتغلت، هلف الخيط على الإبرة والغرزة الأولى مع الغرزة اللي بعدها، يعني هاخد غرزتين مع بعض والغرزتين الأخرانيين مع بعض، في النص هنلاقي فيه عندنا 3 غرز، هدخل اخد الغرزة الأولى بسم الله الرحمن الرحيم، دي كده الفراغ عندها أشغلها لغاية نصها، والغرزة كمان اللي بعدها لغاية نصها، ونسحب ال3 حلقات مع بعض، يبقى خدت الأولى والتانية مع بعض. الأولى اللي كانت فيها أساسا من تحت غرزتين يا بنات، أرجع أشتغل 1 2 3 كله في غرزة فوقيها غرزة واحدة بس كده، 1 2 3 أرجع الغرزتين اللي في الآخر نشغلهم مع بعض، 1 2 معايا 3 حلقات هلف الخيط واخرج منهم كلهم مع بعض. طيب مكان السلاسل هاخد فيهم سلسلتين زيهم، يعني فوق السلسلتين هاخد سلسلتين، 1 2
هيقابلني ايه؟ هلف الخيط على الابره بس الاول لاني هشتغل عمود بلفه. هيقابلني 3 اعمده، 1 2 3. العمود الاول هشتغل فوقيه 3 مرات اعمده، يعني 3 عمود بلفه في نفس الفراغ. 1 كمان مره في نفس الفراغ، 2 عمود، تالت مره في نفس الفراغ، 3 عمود بلفه. ارجع اشتغل سلسله واحده، هسيب تحتها عمود اللي هو في المنتصف، واروح للعمود اللي في الاخير ده اشتغل فيه 3 عمود بلفه. 1 2 3. اخد سلسلتين فوق السلسلتين، 1 2، وابتدي تاني اكرر اني اشتغل المجموعة دي زي المجموعة الاولى بالظبط. اول عمودين مع بعض باخدهم في حلقة واحدة، 1 2 1 2 3 حلقة، بلف الخيط واخرج منهم. كده اشتغلت العمودين الاولانيين مع بعض. 1 2 3 فوق كل واحد منهم عمود بلفة واحد. 1 2 3. ارجع العمودين اللي في الاخر نشتغلهم كاننا بنشتغل غرزه كلاستر بالظبط. اني ادخل اسحب الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقه الاخيره، الف الخيط ادخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقه الاخيره، بالاضافه للحلقه الاساسيه معايا 3 حلقات الف الخيط واخرج منهم. فوق السلسلتين اللي في المنتصف سلسلتين، 1 2، وبرجع اكرر بنفس الطريقه زي ما اشتغلت المجموعة دي بالظبط، هي بكررها في المجموعة دي. وفي النهاية باخد سلسلتين، وفي تالت سلسلة ارتفاع بقفل بغرزة منزلقة. هكمل لغاية هكرر نفس اللي عملته في المجموعة دي اهي، هكرره في المجموعة التانية وارجع لكم نكمل السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني وكده في نهاية السطر اخدنا سلسلتين، وبنروح نقفلهم فين يا بنات؟ بلف الخيط على الابرة بعد السلاسل، بعد 1 2، وفي رقم 3 بدخل باخد منها ضلعين واقفل بغرزة عمود بلف. السطر اللي جاي كل السطور عندنا هتبتدي ب5 سلسلة، وده هيكون شيء ثابت معانا. 1 2 3 4 5. هلف الشغل الناحية التانية، بكرر تاني عملية التناقص طبعا مع اختلاف الأعداد، إن أول غرزتين مع بعض وآخر غرزتين مع بعض، وهيكون في غرزة في المنتصف. كده 1 2، نلف الخيط ونخرج من 3 حلقات اللي على الإبرة. الغرزة اللي جاية غرزة واحدة فوق غرزة واحدة، كده عمود فوق العمود، يبقى كده تناقص وبعمود، وارجع اعمل الاتنين دول مع بعض بتناقص. 1 2، معايا 3 حلقات بلف الخيط واخرج منهم هما ال3. والسطر اللي جاي هيكون معايا 3 غرز في التناقص، هيكون ال3 غرز مع بعض ايه في غرزة واحدة. السلسلتين فوقيهم بسلسلتين، 1 2. طيب احنا كده بنبتدي نقفل ورقة الشجر دي اللي هي طبعا كانت ابتدينا بنصها. هنا هنكون بقى اوراق شجر تانية هنا جديدة يا بنات. فوق عندي 3 أعمدة قبل ما اخد السلسلة اللي تحت دي. فوق العمود الأول هشتغل عمودين، 1 كمان مرة في نفس الفراغ، 2 زي ما احنا شايفين. فوق العمود اللي في المنتصف هشتغل عمود 1، فوق العمود اللي في الآخر اللي هو رقم 3 هشتغل عمودين، 1 2. أصبح معايا العدد هنا بيزيد في الورقة دي زي ما احنا شايفين اهو. سلسلة جنب فوقيها سلسلة زيها بالظبط، وارجع اشتغل عمودين، عمود عمودين، 1 كمان مرة في نفس الفراغ، 2 عمود 1 عمودين، 1 كمان مرة في نفس الفراغ، 2. ارجع فوق السلسلتين سلسلتين، 1 2، وبكرر فوق المجموعة دي باخد اول غرزتين مع بعض، 1 2، واخدهم في حلقة واحدة من فوق، عمود فوق العمود، اخر عمودين هاخدهم مع بعض، 1 2، سلسلتين، 1 2، وبرجع المجموعة بقى دي بكررها زي المجموعة دي بالظبط. بصوا يا بنات، دي كده الورقة دي خلاص هتتقفل السطر اللي جاي، ودول اتكونوا معايا هنا ورقتين في المكان دوت، وهكذا بردك دي هتكون الورقة دي بتتقفل، الورقة دي بتتقفل، الورقة دي بتتقفل، وبنبتدي نكون ورقتين في المنتصف هنا، وبنفضل تقفلي في ورقتين وتبدأي ورقتين، تقفلي ورقتين وتبدأي ورقتين. كل مجموعة بتكون مكونة من ورقتين دايما.
بكرر بقى اللي انا عملته هنا هو اللي بكرره هنا لغايه ما بوصل لنهايه السطر. رجعت لكم تاني في نهايه السطر بعد ما اخدت سلسلتين، بعد 1 2 وفي السلسله رقم 3 بقفل بغرزه عمود بلفه. عاوزه بس اقول لكم على حاجه عشان انا اتلخبطت معاكم في عدد السطور اللي هنكررها. عدد السطور اللي هنكررها من السطر رقم 2، بعد بعد 2 3 4 5 6 للسطر رقم 6 يا بنات، مش للسطر رقم 5. يعني 5 سطور تكرار مش 4. يعني انا دلوقتي عندي تكرار رقم 1 2 3، فاضل لي كمان سطرين، السطر اللي جاي والسطر اللي بعده، وبعد كده ببتدي اكرر من السطر رقم 2 ل5 ل6 عفوا يا بنات. 1 2 3 4 5 سلسلة، وبلف شغل الناحية التانية. هلف الخيط على الابرة بقى، وهنا هسيب السلسلتين واروح للثلاث غرز دول هسحبهم مع بعض بحلقة واحدة من فوق، يعني هشغل فيهم تناقص. كده اول غرزة، تاني غرزة، تالت غرزة، معايا 3 حلقات والحلقة الأساسية ب4، هلف الخيط واسحب منهم هما ال3. كده قفلت ورقة الشجر الأولى. الورقة اللي جاية طبعا بفوق السلسلتين سلسلتين، 1 2. الورقة اللي جاية بشتغل فوق أول غرزة مرتين وآخر غرزة مرتين، و3 غرز بشغل فوقيهم 3 غرز زيهم. كده 1، كمان مرة في نفس الفراغ، 2، أرجع 1 2 3 فوقيهم 3 غرزة زيها، 1 1 1، ارجع فوق الغرزة الاخيرة بشتغل مرتين، 1، كمان مرة في نفس الفراغ عمود، بعد كده سلسلتين، 1 2. السلسلتين دول فوق السلسلة اللي هنا، يعني السلسلة دي بزود بقى فوق بخليهم 2. ارجع فوق العمود الاول مرتين، 1، كمان مرة في نفس الفراغ 2، 1 2 3 فوقيهم 3 عمود زيهم، كده عمود عمود عمود، اخر عمود بشغل فوقيه عمودين، 1، كمان مرة في نفس الفراغ 2، سلسلتين مسافة، 1 2 فوق السلسلتين، وارجع اشغل ال3 عمود او ال3 فراغات اللي تحت عندي في عمود واحد من فوق، 1 2 3. معايا 4 حلقات هسحبهم كلهم مع بعض، سلسلتين، وابتدي اكرر بقى في المجموعة اللي على اليسار بنفس الطريقة، نفس المجموعة دي اللي انا عملته هنا هو اللي بعمله هنا. وبعد كده هرجع لكم نكمل السطر الجديد مع بعض. السطر الجديد هيكون كده انا عندي 1 2 3 4 5، رقم 6 هيكون اخر سطر ليا في التكرار، وبعد كده ببتدي بقى اكرر بنفس الطريقة بداية من السطر رقم 2 للسطر رقم 6. عفوا سامحوني في الاعداد، لاني انا لما ببص في الباترون بعد السطور اللي احنا بنكررها فبتلخبط ساعات في الاعداد. هكمل بقى لغايه نهايه السطر وارجع لكم، لكن تكرارنا يا بنات والاكيد ان احنا هنبتدي من تكرار من سطر رقم 2 للسطر رقم 6، 5 سطور تكرار. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين بعد ما اخدت سلسلتين بعد 1 2 واروح اشتغل عمود بلفه في تالت سلسله، 5 سلسله، 1 2 3 4 5. وهبتدي فاكرين السطر الاول اللي اشتغلناه هبتدي اشتغله، بس هنا طبعا المكان او الاماكن عندي مختلفه، تحت كان بدايه مجرد سلاسل، لكن هنا عندي في شغل. هلف الخيط على الابره، انا بسيب السلسلتين وبسيب الغرزه دي وبسيب السلسلتين، وابتدي اعمل تزايد على اول غرزه وتزايد على اخر غرزه، والخمسه اللي في المنتصف بشتغل عليهم 5 زيهم بالظبط. يبقى كده 1، اول مكان اشتغلت فيه فين يا بنات؟ انا خدت 5 سلسله مسافه وسبت كل الفراغات اللي قابلتني لغايه ما وصلت للورقه الاولى. هنا اشتغلت على اول غرزة مرتين، يعني 2 عمود بلفة، وارجع 1 2 3 4 5 اشتغل فوقيهم 5 زيهم، 1 2 3 4 5. الغرزة الأخيرة فيها تزايد، 1 كمان مرة 2. هنا بقى فوق السلسلتين برجع تاني، فاكرين المكان ده؟ باخد سلسلة واشتغل عمود 1 وسلسلة زي بالظبط اللي عملناه في السطر الاول. هرجع اخد الف الخيط على الابرة،
اعمل تزايد في اول غرزة وتزايد في اخر غرزة، والخمسة اللي في المنتصف 5 عمود بلفة زيهم. 1 كمان مرة في نفس الفراغ، 2 1 2 3 4 5 فوقيهم 5 عمود بلفة زيهم. 1 2 3 4 5. الغرزة الأخيرة فيها تزايد، 1 2 زي ما احنا شايفين. في المكان ده بقى هنعمل ايه؟ شايفين بقى عندي من تحت هاخد من فوق سلسلتين، 1 2 والف الخيط على الابره. هسيب السلسلتين والغرزه دي اللي احنا ضامنين فيها 3 مع بعض، السلسلتين والغرزه المضمومه مع بعض السلسلتين، وابتدي اشتغل فين؟ في بدايه الورقه دي تزايد كده. 1 2 1 2 3 4 5، وبكرر بقى ايه لغايه ما بوصل لنهايه السطر بنفس الطريقه زي ما احنا شايفين كده. اتقفلت الورقه دي والورقه دي مع الورقه دي اهي، والورقه دي كمان. هنا ابتدينا خلاص نكون ورقتين جداد وصلنا لمنتصفهم. في المرحله اللي جايه بقى هبتدي اكرر من السطر 1 2 3 4 5، 5 سطور اهو. هو طبعا بالنسبه لنا رقم 6، عشان كده انا اتلخبطت معاكم في البدايه، لكن هو في شغلي في العدد الشغل اللي انا اشتغلته هو بصوا في شغلنا هو سادس سطر، لكن في التكرار اللي هنكرره هم 5 1 2 3 4 5 بدايه من السطر رقم 2. بكرر بقى بنفس الطريقه اللي عملتها هنا الجزء دوت، وهرجع اكرر كمان 5 سطور اللي هم من 2 ل 3 4 5 6، وبعد كده ارجع لكم نشوف الشكل النهائي لتكرار مره كمان هيكون ايه. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين كمان باترون الغرزه النهارده اللي معانا بتبتدي بمضاعفات 23، وزي ما احنا شايفين السطر الاول بيكون مجرد سطر تأسيس، والخمس سطور اللي بعده من 2 لرقم 6 بيكونوا هما السطور اللي احنا بنبتدي نكررها. شرح الباترون سهل جدا وبسيط. الدائرة المفرغة اللي تحت دي الشكل البيضاوي بتكون عبارة عن السلسلة، وشكل حرف التي اللي هو بيكون شرطة ونازل منها واحد وعليها لفة مايلة، ده بيكون شكل العمود بلفة. هنا بيقول لنا ان هو هيشتغل عمودين زي ما احنا طبعا اشتغلنا مع بعض في فراغ واحد يعني تزايد، وفوقيها بيكون في تناقص ان هو اخد العمودين مع بعض بس في حلقة واحدة من فوق زي ما احنا شايفين. السطر الاول تأسيس، 5 سطور اللي بعده من 2 ل 6 هو ده اللي بنكرره. هو حتى كمان في الباترون ما كررش غير مرة واحدة زي ما هنشوف دلوقتي ايه احنا عملناها مع بعض. اني انا اشتغلت من 2 3 4 5 6 هم اللي كررتهم زي ما احنا شايفين. بوصل للشكل النهائي لغرزتنا زي ما احنا شايفين. بتبتدي تكوني ورقتين تقفليهم، ترجعي تكوني ورقتين تقفليهم، ترجعي تكوني ورقتين تقفليهم لغايه ما بتوصلي لنهايه الشغل. وفي نهايه الشغل لو حابه تشغلي اي اطار اخير للجزء اللي بتشتغليه مفيش اي مشكله. دي كانت فكره الفيديو بتاعي النهارده، وان شاء الله في فيديوهات جايه كتير باذن الله هشرح معاكم اكتر من غرزة لطريقة عمل مفرش او بطانية، او طبعا زي ما قلتوا احنا بنحب نشغل بقطعة واحدة، مش عاوزين نعمل مجموعة مربعات ونشبك. التشبيك بالنسبة لكم فيه ازمة عشان بيبقى فيه اكتر من طريقة تشبيك وبتحسوا فيه بالصعوبة شوية. عيوني الاتنين طبعا وعلى راسي من فوق. اتمنى ان فكرة الفيديو النهاردة تكون سهلة وبسيطة عليكم وتنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد، لان في بنات كتير بيشتكوا ان ما بيوصلهمش كل اشعارات الفيديوهات. يا بنات بندوس على مكان زرار الجرس وبيطلع لنا 3 خانات 3 نقط، انت هتضغطي او هتدوسي على الخانة اللي بتكون فيها كل الفيديوهات، يعني عندك جزء او كل طب التالتة مش فاكرة هي ايه بالظبط، بس انت بيظهر لك 3 دوسي على الكل عشان تفعلي ايه الجرس يوصل لك كل فيديوهاتنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.